ربي يسعد لي اوقاتكم. اليوم حبيت اعمل تقلاية الخبازة، بديل الخبازة، عن جد كتير طيبة، واللي مو مجربة يجربها. هي كتير كتير طيبة مثل الخبازة اللي بسوريا. بنجيب زيت زيتون، زيت اللي بدكم انتو شو بتحبوا بتحطوا له، بس طيبة بزيت الزيتون. عندي هون بصل حسب ما انتو بتحبوا الكمية تكون البصل فيها كتير، انا قسمت 3 بصل. هلا بنقلي البصل. للبصل نحط لها رشة ملح مشان تدبل عنا. هلا بعد ما قلينا البصل بنحط الخبازة فوقها. هلا بنرش عليها شوية فلفلة ناعمة وملح حسب الكمية. هلا هيك بنطفي عليها الغاز وبنصبها. وهيك خلصنا.